هتكلم معاكم النهاردة على فابوزول محلول الاستنشاق، ودي من الأدوية الكويسة اللي بتستخدم عشان تعالج معانا أعراض البرد والسعال واحتقان الأنف والجيوب الأنفية والتهاب الحلق والحنجرة، وبيقلل معانا كمان من الأعراض بتاعة الإنفلونزا وحمى القش. بيحتوي على مجموعة من العناصر الفعالة زي زيت النعناع، زيت الكافور، بيحتوي كمان على زيت اليوكاليبتس وحاجة اسمها صبغة البنزوين. المواد ديت ليها دور فعال ان هي بيساعد معانا على ان هو يقلل الاحتقان بتاع الانف، بيشتغل شبه المخدر الموضعي اللي بيهدي الاغشية المخاطية، وكمان بيساعدوا على ان هم يزودوا السيولة بتاعة الافرازات عشان يسهلوا التخلص منها ويساعدوا على ازالة للاحتقان، وكمان بيشتغلوا كملطف للاغشية المخاطية. عشان كده بيجيبوا معانا نتائج ممتازة جدا، وطريقة استخدامه تعتبر من الطرق السهلة. طريقة استخدامه ان احنا بنجيب نص لتر من المية الدافية او السخنة، نغليها، وبعد ما تغلي نبتدي ناخد منها نص لتر، نحط عليهم معلقة شاي صغيرة او 5 ملي من محلول الفابوزول، ونبتدي نستنشق البخار اللي طالع. هيجيب معانا مفعول ممتاز جدا. الكلام ده بنستخدمه عند الحاجة مرة 2 3 بس، ما نكترش منه عشان استخدامه بشكل مفرط ممكن يؤدي لحدوث التهاب او تهيج للأغشية المخاطية، بدل ما يجيب معانا نتيجة كويسة يجيب معانا نتيجة عكسية. آمن نمنع استخدامه لو عندنا حساسية من المواد الفعالة، ما عدا ذلك يعتبر كويس، وينفع كمان نستخدمه للأطفال، بس ممنوع استخدامه للأطفال اللي سنهم أقل من 2 سنين. متوفر في الصيدليات وسعره يعتبر مش غالي، سعر العبوة 19 جنيه تقريبا، ومتوفر في الصيدليات المصرية.